الزرعة مش بتكبر، يمكن مش بتحبني. الزرع بيحب الصبر، مش بيعرف يجري زينا. يعني أفضل أرعاها حتى لو شكلها ضعيف؟ أيوة، كل حاجة جميلة بتبدأ ضعيفة الأول. بص يا مامي، الزرعة كبرت، شكلها مبسوط. علشان انتي ما استسلمتيش، ودي أكبر هدية للصبر. يعني كل حاجة بتاخد وقتها؟ بالظبط، اللي بيصبر يشوف اللي غيره ما يشوفوش. يبقى الصبر قوة مش تعب. قوة، وبيخلي اللي في إيدك يعيش.